السلام عليكم. اليوم مع الايادي الحلوة جبت لكم وصفه سهلة وسريعة. حندير لكم حلوة جافة غير بالفرشيطه، طبيعة غير بالفرشيطه. نتمنى لكم تجربوها في العيد هذا، يعني تليق لصبحه العيد. نبداو على بركة الله. المقادير تاعنا واش فيها؟ فيها بيضتين، كاس زيت، كاس نشاء، وكاس سكر، وعندنا واحدة خميره، وواحدة فاني، وحوالي 3 كيسان ونص حسب الالواح تاعك، 3 كيسان ونص فرينه. نبداو على بركة الله. cuvette تاعنا كما راكم تشوفوا، نحكموا البيض تاعنا نكسروه. بسم الله. كما راكم تشوفوا نضيفوا السكر تاعنا، كاس سكر، ونخدموه مليح. بعد ما خلطت البيض تاعنا والسكر، شوفوا غير بيضتين برك نديرو كاطو ما شاء الله. نضيفوا الزيت تاعنا اللي هو كاس ونضربوه مليح. بعد ما خلطنا شوفوا القوام تاعو ما شاء الله. دعموني البنات، like، abonner، بارطاجيو البنات، ما تبخلوش عليا، ماهوش مشارك يشارك في القناة تاعي. دوكا بعد ما خدمنا القوام تاعو شوفوا كيفاه ما شاء الله. دركا نضيف la farine تاعي اللي هي sachet، نخدمها مليح حتى هي. خدمنا ذوبنا la farine تاعنا، نضيفو كاس تاع النشا تاعنا. يعني وصفه سهلة، مقادير جد جد بسيطة، موجودة في كل بيت. نتمنىكم تجربوها في العيد، غيفرحوا بها لبلادكم ان شاء الله. دخلي مليح النشا تاعك. بعد ما دخلنا في النشا تاعنا كما راكم تشوفوا، دوكا نجيبو الفرينة تاعنا ونبداو نحطو هذا كاس واحد الاول، هذا الثاني، ونشوفوا ندخلو بالعقل. دركا انا ندير يدي، نبداو نخدمو بيدينا. نزيد كاس تاع الفرينة الثالث ونشوفوا. تنحصلوا على عجينه تكون شوية متماسكة، ما تكونش يابسة بزاف. هاني درت 3 كيسان تاعي، مازال شوية نزيد النص تاعي غير بشوي حتى تعود ما تلصقلكش في يدك. بعد ما تحصلنا على هاد العجينة نضيفوا الخميره تاعنا على الاخر. خلطوا كلش مليح. شكلها شوفوا البنات، انا نسيت الخميره حطيتها مع الاخر، هي تتحط مع الفرينة. كي تحطي الفرينة حطي الخميره تاعك. شوفوا شكلها جميل. دوكا نقسموها ونبداو نخدموا فيها. نقسموا العجينة تاعنا كما راكم تشوفوا، هكا نقسموها على 4. نبداو نخدموا الهربش تاعنا كيما هكا تشوفوا، نلموها في بعضها هكا، دورناها. دوكا نجيبو بالوحدة ونبداو نطرحوها غير بيدينا، راكم تشوفوا هكا هكا. نديروها حربوش يكون رقيق، حربوش كيما راكم تشوفوا. دوكا نبداو نقسموها حوالي 4 سنتيمتر كما راكم تشوفوا، ولا 5. بعد ما قطعناهم كما راكم تشوفوا، دوكا نجيبو الفرشيطه تاعنا ونبداو نطبعو كما راكم تشوفوا هكا، ساهله يعني. شوفوا كيف شكلها، نتمنى لكم تجربوها. تخلصوا كل كمية تاعنا. نزيد ندير معكم وحده. دعموني البنات like، abonner. يعني وصفه سهلة وسريعة، نتمنى انكم تجربوها في العيد هذا. حتى خلصوا كل كمية تاعنا. لا بعد ما خلصتها حطوها في البلاطو تاع الفرن. دوكا نحطوها في الفرن درجه حرارة 180 مده 10 دقائق حتى 15 دقيقة، ما تطولش. نشعلوا لها من الفوق، انا عفوا من التحت، وكي تحمر نزيدو نشعلوا لها من الفوق. هاو شكلو البنات بعد ما طاب، شوفوا تجي ما شاء الله، تجي شغل بابيونه، يعني وصفه سهلة وسريعة. شوفوا كي طيب. دوكا نزينوه كل وحده كيفاه تزينو التزيين تاعها. انا نديرو المعجون، نديرو noix de coco حبه كيما هكا، نجيبو المعجون تاعنا ولا الشوكولا تاع الطلي كيما راكم تشوفوا هكا، ونغمسوه في ال noix de coco، يجي شكله ما شاء الله. شوفوا، نتمنى تكونوا تجربوها. تقدروا ديروا هنا شوكولا تجي احسن. وواحدة اخرى نديروها المعجون كيما الاخرى نفس الشيء، الاحسن نديروها شوكولا خير تجي احسن. نديروها noix de coco فوق هكا. شوفوا البنات شكلها. تخلصوا كل كمية تاعنا. هاي البنات شوفوا شكله النهائي بعد ما خلص. شوفوا راهي بارك ما شاء الله، غير كاس زيت وكاس سكر وكاس نشاء ديروا هذه الكمية وزوج بيض. نتمنى لكم تجربوها غير بالفرشيطه. دعموني ب like و abonner، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.